السلام عليكم. معاكم احمد نسان. في مشكله في عربيه معانا نيو كاشكاي 2016. العربيه جايبه ماس فاير على سلندر رقم 2. في ناس كتير جدا بتتصل بيها بسبب العطل دوت، لمبه الشيك انجن بتنور ولمبه التزحلق، والعربيه جايبه ماس فاير على الجهاز. بيحصل مشكله ان العربيه طبعا بتقعد تنتش وتقطع ومش قادره تمشي، لان كده في ماس فاير، فمعنى كده ان في سلندر مش شغال في العربيه. العربيه طبعا بتدور بصعوبه، بتمشي بالعافيه. مفيش سحب، مفيش اي اداء خالص في العربيه، وممكن تقعد تبطل من هنا كذا مره. باختصار المشكله ديت، اول حاجه بنشيك على البوجيهات. لو حضرتك ما غيرتش بوجيهات بقالك فتره كبيره، البوجيهات بتاعتك مش اصليه. دي لو في حاجه سن اتكسر فيها او فيه مشكله برضو بيعمل المشكله ديت. مباين، بنفك المباين بنكشف عليها وبنقيس المقاومه بتاعتها، وممكن لو في سلندر واحد تغير الموبينه دي مكان ديت. وبعد كده بنبص على الرشاشات، الاسهل ثم الاصعب، ودي اخر حاجه. بعد كده بنتوجه لوش السلندر، بنقيس الكبس بتاعه وبنقيس كبس الغرفه عشان نقدر نحدد المشكله منين. هل دي المشكله ديت من الصبابات، او في حاجه في الجوان لو العربيه سخنت مثلا او كده، ولا لا. احنا طلعنا فكينا البوجيهات بتاعت العربيه ديت. اول حاجه طبعا البوجيهات سيئه جدا جدا جدا، العميل ما غيرش بوجيهات بقاله فتره كبيره. البوجي كله زيت بالمنظر ده، ومكربن البوجيهات كلها. البوجيهات دي معديه 60,000 بكتير طبعا، بالمنظر اللي احنا شايفينه ده. غيرنا البوجيهات، جربنا العربيه وعملنا ريست للبوابه، المشكله ما زالت قائمه. غيرنا موبينه، المشكله ما زالت قائمه. فكينا المنفل بتاع العربيه والبوابه كلها بره. ابتدينا نحل الرشاشات، حلينا رشاش رقم 2 اللي هو لما جايب ماس فاير. لقينا الرشاش بالمنظر ده كده. الرشاش طبعا كده واضح اهو مسدود. طبعا هيتنضف وهيتحط على جهاز الالتراسونيك عشان نقدر نحدد نشوف الرشاش شغال ولا لا، وشغال سليم ولا لا، ولو هو فيه مشكله هنغيره قبل ما نحدد ان في صباب مثلا او في مشكله في وش السلندر او كده. دي اول حاجه، دي الخطوات اللي بنمشي معاها في العطل بتاع الماس فاير. والحركه دي بتحصل على طول في النيو كاشكاي بسبب البوجيهات. لو بوجيهاتك مش اصلي او فيها مشكله بتعمل نفس العطل دوت، وتخلي العربيه تنور التزحلق والتشيك انجن وتعمل المشكله ديت. ده مهم جدا انك تحافظ اولا على البنزين، تحط بنزين محطه كويسه، وكل فتره تحط مثلا 95 لو انت ما بتستخدمش 95، وتحافظ على البوجيهات تغيرها في ميعادها. ده مهم جدا في النيو كاشكاي. هنخلص ان شاء الله ونقفل الرشاش وندور العربيه ونكمل الفيديو مع بعض عشان وقت الفيديو ما يطولش.